دونك السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله في هذا الفيديو كما قلت لكم في الفيديو السابق غادي نديرو ان اكزرسيس على لا بريوريتي، على الالغوريثم ديال البريوريتي ديناميك. مزيان، دونك نشوفوا هاد الاكزرسيس اللي كيتكون من هاد السيستيم اللي فيه 3 ديال لي زيتاج. كل ايتاج عندها لي كاركتيرستيك ديالها، ايغ ديالها، لا كاباسيتي ديالها، ديلي كريتيك ديالها والبيريود ديالها. فوالا، دونك اول حاجه خاصنا نفيريفيو بعدا هذوك لي كونديسيون اللي كيتعطيو باش نعرفوا واش فريمون هاد لي زيتاج سون اوردونونسابل ولا نو سون با اوردونونسابل. لو بروميير كونديسيون اللي هو الكونديسيون نيسيسير. اول حاجه راه كنفيريفيو لا كونديسيون نيسيسير. اسيدي كاش كيقول لك هاد لا كونديسيون نيسيسير؟ كيقول لك ودي خاص تكون لا سوم ديال اي ايكال 1 حتى ان ديال سي دو اي سو بي دو اي. خاصها شنو؟ خاصها تكون اصغر من ايكال 1. دونك فوالا النومبر ديال لي زيتاج اللي عندنا هنايا، دونك ان ايكال 3. دونك غادي نفيريفيو هادشي. دونك فوالا بما انه ان ايكال 3، دونك غادي نفيريفيو لو بروميير ايتاج. دونك لا كاباسيتي ديالها قال لكم بان هو 3 على البيريود ايكال 20. زيدو عليها الدوزيام لا كاباسيتي ايكال 2، البيريود ايكال 5. زيد عليه الدوزيام لا كاباسيتي ايكال 2 والبيريود ايكال 10. دونك هادشي ايكال كومبيان نحسبو. دونك خاص يكون اصغر من تساوي 1. دونك 3 مقسوم على 20 دونك تساوي 0.15. 0.15 زيد عليه 2 مقسوم على 5 دونك ايكال 0.4. زيد عليه 2 مقسوم على 10 اللي هو 0.2. دونك هادشي الا جمعناه غادي تعطيك دونك 4 5 6 7. دونك 0.75. واش فريمون فهو اصغر طبعا من 1. دونك ها هو لو كونديسيون نيسيسير راه محقق، الا انه هذا لا يعني بلي لي زيتاج راه سون اوردونونسابل. الا كان يدي هذا ما محققش مباشره غنقولوا بلي لي زيتاج سون نو سون با اوردونونسابل، مي لانه محقق دونك لحد الان ما يمكنش نقولوا بلي راه لي زيتاج سون اوردونونسابل. دونك اشنو خاصنا نفيريفيو؟ اخر خاصنا نفيريفيو لا كونديسيون سوفيزون اللي كيقول لك اسيدي لا سوم ديال اي ايكال 1 حتى ان ديال سي دو اي سور دي دو اي خاص يكون اصغر من تساوي من 1. دونك نفيريفيو. دونك سي دو اي توجور هنا 3 مقسوم على دي اللي هو 7. زيد عليه اسيدي 2 مقسوم على دي اللي هو 4. زيد عليها سيدي 2 مقسوم على دي اللي هو 8. دونك توجور 3 مقسوم على 7 3 مقسوم على 7 ايكال 0.42 8. زيد عليه 2 مقسوم على 4 دونك 0.5. زيد عليه 2 مقسوم على 8 دونك 0.25. دونك هادشي كلشي يساوي 0.25. نزيدو عليه 0.5. مزيان، نزيدو عليه 0.4 8 دونك تساوي 1.178. واش هذا كيفيريفيو لك لا كود؟ هاد لا كونديسيون اللي كتقول لك اصغر من تساوي من 1؟ لا سيدي، هذا راه كبار من 1. دونك هاد لا كونديسيون ني با فيريفي. دونك اش غادي نديرو دابا؟ بما ان لا كونديسيون ولا الكونديسيون اللي هو سيفيزون ما محققش، دونك اشنا خاصنا نديرو؟ خاصنا ضروري ندوزو الكرونوغرام باش نشوفو الي ديال الكرونوغرام واش فريمون لي زيتاج سون اوردونونسابل ولا نو سون با اوردونونسابل. دونك فوالا، دونك نمسحو هنا باش تكون عندنا ليسباس باش نتخصيو لي زيكرونوغرام. فوالا. دونك افون باش قبل كاع ما ترسى توجور لو كرونوغرام خاصك تعرف بعدا انت لانترفال ديتود. توجور قبل ما ترسم ديال لو كرونوغرام ديالك ولا قبل ما ترسي خاصك تعرف بعدا لانترفال ديتود ديالك باش نعرفوا حنا لانترفال ديتود. انترفال دي ايتود ايكال كومبيان؟ ايكال من 0 فيغ بي سي ام ديال هادوك لي زيتاج ديالنا ديال تي 1 تي 2
et T3. Donc هذا هو l'intervalle d'étude من صفر حتى بي بي سي ام ديال T1 T2 T3. دونك اشنو غادي نديرو دابا؟ خاصنا نحسبو حنايا بي بي سي ام ديال T1 T2 et T3. Voilà, donc égal à combien هو بي بي سي ام ديال اش؟ البيريود ديال T1 اللي هو 20، البيريود ديال T2 اللي هو 5، البيريود ديال T3 اللي قال 10. دونك اشنو هو القاسم الاصغر المشترك بين هاد ثلاثه ديال لي زيليمون؟ راه باين هو 20 ايكال 20. دونك 5 مضروب شحال؟ 5 مضروب في 4، 10 مضروب في 2 اي ابخي 20 مضروب في 1، دونك كتعطينا 20. دونك هادشي دونك الانترفال ديكتيف ديالنا هو من 0 حتى ل 20. مزيان. Toujours avant de tracer le chronographe, il faut d'abord de calculer ou de savoir l'intervalle d'étude. Il est très important pour la facilité de tracer le chronographe. Voilà. Donc, maintenant, on va essayer de effacer le tableau pour savoir un espace pour tracer le chronographe. مزيان باش تهضر بالفرنسي ياك؟ الله. Voilà. Donc, voilà. Donc, premièrement, on va tracer le chronogramme de première étage, après deuxième étage, après le troisième étage. Donc, le premier étage, voilà. Premier étage, après deuxième étage. Deuxième. Après le troisième étage. Voilà. Ça marche. Toujours sans commencer par quoi? Donc R0, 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 toujours égal à 0. Donc 0, 0, 0. C'est T1, après T2, après T3. Voilà. Donc l'intervalle d'étude égal à combien? Égal à 20. Donc on va essayer de... نقسمو. دونك غادي نقسمو هاد الانترفال دي زيشين يكون داكشي سامارش بواحد السلم باش في الاخر نحصلو على 20. فوالا. دونك شحال غادي تمشي توجور ب 5. دونك 5 ابخي 5. دونك هنا داكشي صغير. دونك فوالا نقولو فوالا ها هي 5. ابخي هادي هي إذا كانت هذه 5 غادي تكون هذه هي 10. أبخي هذه هي 15. أبخي هذه هي 20. فوالا 20. أبخي 20. أبخي 15. فوالا 10. 5. Après 5. Voilà. نتوما راه في الدفتر ديالكم غيكون داكشي اولا لي زيشير غيكون داكشي سامبل حيت عندكم التربيعات، داكشي غيكون تري سامبل بور لو تراساج. دونك فوالا سمحوا لي هاد لابارتي واخا صغيره، مي لوبجيكتيف اننا خاصنا نعرفوا كيفاش نتراسيو الدياغرام. هذا هو لوبجيكتيف. دونك لو بروميير ايتاب كنديروها شنو هي كنتراسيو لو بيريود ديال شاك ايطاج. ما معنى البيريود؟ اي ان في هذاك لو طون فاش غادي تطلع فاش غادي تكومونسا. فوالا. دونك لو بيريود لو بروميير ايطاج لو بيريود ديالها هو 20. دونك على لو بروميير حتى ل 20 عاوتاني. فوالا. دونك توجور لو بيريود كنديرو لي فليش فيغ لو هو. فوالا. دونك ابخي دي 2 البيريود ديالها ايكال 5. فوالا. Après le 5, toujours après 5. Voilà, ça marche. Après T3, le période est égal à 10. Voilà. Le flèche vers le haut. Pour le deadline, la flèche vers le bas. Voilà, la flèche vers le bas. Donc après, T1, 7. Donc il fait attention que كتكون عندنا فقط ديدلاين ان سول ديدلاين دون ان سول بيريود. فواحد لا بيريود كتكون عندنا واحد ان سول ديدلاين. بوركوا علاش اسيدي؟ حيت لا طاش راه كتيكزيكوتا ان سول فوا دون شاك بيريود. دونك هادي خاصكم تعقلوا عليها مزيان. فوالا. دونك هنا ايكال 7. دونك فوالا 5.
ابخي باش تقريبا غادي تجي ليا 5 على 6 دونك تقريبا هنا فوالا نقولوا هذه هي 7 فوالا فوالا دونك لا فليش فيغ لو با فوالا دونك T2 الديدلاين égal à 4 donc toujours donc صفر تاعها هي 4 la flèche vers le bas voilà après 5 donc هذه هي 4 اللي هي غادي تكون هنايا 9 فوالا toujours 4 après le période donc كنحسبوا 4 donc هنا غادي تجي ليا 14 هاي 14 voilà مزيان et après la même chose ici غادي تكون هنا 19 voilà مزيان donc هنايا 4 مزيان ça marche après le troisième deadline ديالنا هو 8 donc 5 دونك هاد 9 دونك هادي غادي تجي عندنا 9 هادي هي 8 تكون هادي هي 8 فوالا مزيان ابخي عاوتاني 8 دونك 20 غادي تجي هنايا 18 غادي تكون هادي هي الديدلاين ديالنا هادي هي 18 فوالا ça marche donc toujours la flèche vers le bas donc هادو هما لي بروميير زيتاب كنتراسيو الدياغرام افون قبل كاع ما نتراسيو الدياغرام كنحسبوا لانترفال ديتود ملي كنعرفوا لانترفال ديتود هو اللي غادي يمكننا نحطوا هاد لو طون تي اكسيتيرا مزيان هو اللي كيمكننا نحطوا هاد لي زيشيل après deuxième étape quand tracer le période de chaque étage et après le troisième chose il quand tracer le délai critique de chaque étage voilà donc le première chose غادي نديروها باش نبان شنو هي لو بروميير ايطاش اللي غادي تيكزيكوتي هي لو بروميير شنو قلنا كتعتمد على ليشيونس دونك كنشوفوا الديدلاين اللي قريب اللي صغير اللي قريب انها تسالى ليطاش اللي قريبه تسالى هي اللي غادي نسبقوها دونك فوالا الديدلاين باش نشوفوا الديدلاين اللي صغير واش 4 واش 7 واش 8 شكون اللي صغير دونك 4 هذه الا ما تيكزيكوتيت هذه هنايا الا جاب الله اكزيكوتيت هذه دونك هاد ليطاش ما غاديش تيكزيكوتا دونك اللي ما تيكزيكوتاش غيكون عندنا ان بروبليم في السيستيم ديالنا دونك هي اللي خاصنا نسبقوها باش تيكزيكوتا فوالا الا جاب الله ان هذه هي اللي كتعطينا دي ريزولطا اللي غادي تستعمل هاد ليطاش الا جاب الله سبقت انا هاد لاطاش فين غادي تجيب لي ريزولطا دونك ما بحال الا كتكالكول في الفراغ الهواء اش غتكالكولي الهواء دونك بحال هكا دونك هذا هو لوبجيكتيف ديالنا خاص كنشوفوا ليطاش اللي قريبه تسالي هي باش كنبداو دونك باش نعرفوا ليطاش اللي قريبه تسالي كنشوفوا فقط هاد الفليش ديدلاين ديالها واش قريب ولا لا شكون اللي قريب باش يسال واش هذا ولا هذا ولا هذا فوالا هذا هو اللي قريب دونك وكنشوفوا لا كاباسيتي ديال تي 2 لا كاباسيتي ديال تي 2 ايكال 2 دونك 2 دونك فوالا ها هي جوج دونك هذه هي لاطاش هذه هي لاطاش تي 2 هي اللي غادي تسبق ابخي شكون اللي غادي يسبق شكون اللي غادي شنو هي لاطاش اللي غادي تتبعها غادي نشوف توجور الديدلاين ديالها واش هذا هو اللي قريب يسالي ولا هذا دونك هذا هو اللي قريب يسالي مزيان دونك هذه عاوتاني غادي تبدا في 2 ها هي جوج دونك غادي تبدا تي 1 لا كاباسيتي ديالها ايكال 3 من جوج حتى ل 5 هاهي فوالا مزيان دونك تي 2 ابخي تي 1 شوف شنو هي اللي سبقت تي 2 راه مباشره البيريود ديالها عاوتاني جا واش غادي نسبقها لا يا سيدي هنايا ما كنهضرش على واحد لا بريوريتي فيكس هنا دابا غادي نشوف الديناميك هذه هي اللي كنسبقات كون عطيت انا البريوريتي هذه عاد اش غيوقع هنا خاصني نسبقها ما غاديش نسبقها غادي نشوف الديدلاين اللي قريب يسالي واش الديدلاين اللي قريب يسالي واش هذا مع ولا هذا حيت هذا ما يمكنش نقارنو هذا صافي راه لي طاش اكزيكوتات هذا صافي كنضربوا عليه ما بقيناش نسوقوا ليه فوالا دابا الاوبجيكتيف واش هذا هو اللي قريب ولا هذا دونك كنشوفوا بلي تي 3 هي اللي قريبه تسالي دونك هي اللي باش غادي نبدا دونك تي 3 ها هي لا كاباسيتي ديالها ايكال 2 دونك من 5 حتى ل 7 فريمون نيت من 5 حتى ل 7 فوالا حيت ها هي سالات هاد لاطاش هنا دونك عاوتاني هاد لاطاش غادي تبدا هكا فوالا شتي فوالا هذه هي تي 3 فوالا هذه هي تي 3 مزيان دونك هذه هي تي 3 اي ابخي شنو كيسويفيها عاوتاني غادي نرجع لهذه ها هي غادي نرجع لتي 2 هي اللي غادي تيكزيكوتا من بعد 7 مباشره لا كاباسيتي ديالها ايكال شحال ايكال 2 من 7 حتى ل 9 فوالا هي ايكال 2
فوالا هذه هي تي 2. فوالا يا ابخي اشنو غادي نشوفوا عاوتاني؟ غادي نشوفوا ديدلاين اللي قريب يسالي. هاد لابارتي ما بقيناش كنهضروا عليها، حيت كتيكزيكوتا اون سيل فوا في لا بيريود ديالها. فوالا راه تيكزيكوتا. دابا غادي نكومباري هذه مع هذه فقط اللي غادي نكومباري. دونك فوالا الديدلاين ديال هذا هو اللي قريب. شكون اللي قريب؟ فوالا واش هذا ولا هذا؟ دونك هذا هو اللي قريب توجور. دونك لاطاش فين غادي تبدا؟ ما يمكنش تبدا هنايا. علاش؟ حيت ما يمكنش نبداوها هنا، غادي تبدا مباشره من بعد البيريود ديالها. من بعد البيريود ما يمكنش تبدا هنا. دونك هنا البروسيسور كيرتاح، كياخذ قسطا من الراحه. مزيان. دونك داكشي اللي كاين. دونك فوالا هذه هي اللي غادي تبدا، هي الاولى. غادي نبداو من البيريود. توجور كنبداو من البيريود. توجور لاطاش كتبدا من، الا جاب الله ما بدات من البيريود ديالها، ما كتبداش هنا، راه كتبدا من هنا. ما يمكنش انها تبدا هنايا. فوالا قبل من البيريود ديالها. توجور كتبدا من البيريود، من الديبي ديال البيريود ديالها. فوالا دونك هنايا لا كاباسيتي توجور ايكال 2. فوالا ها هي 12. لا كاباسيتي توجور ايكال 2. ابخي اشنو غادي تجي؟ غادي تجي هذه، غادي تجي اي تي 3. فوالا هي اللي غادي تيكزيكوتا عاوتاني، حيت هي صافي راه دخلت في البيريود. تي 3 خاصها تيكزيكوتا عاوتاني هنايا في هاد لانترفال، بما ان هذه هي اللي كتسبق. علاش سبقتها؟ حيت عندها لي شيونس صغير، ولا انها قريبه باش تسالي على حسب الديدلاين ديالها. فوالا ابخي غادي نشوف تي 3. تي 3 ها هي. دونك لا كاباسيتي ديال تي 3 ايكال 2. دونك من 12 حتى ل 14 تقريبا هنا. فوالا فوالا صافي. بالنسبه لتي 3 تيكزيكوتا جوج ديال المرات، حيت البيريود ديالها ايكال 10. دونك بقات لي عاوتاني هذه. البروسيسور غادي ياخذ واحد الراحه عاوتاني هنا حتى تطلع البيريود ديالو. فوالا من 15 حتى ل 17. فوالا تقريبا من 17 هذه كان خاصني نكحزها واحد شويه هنا. هذه هي 18. فوالا دونك هذه هي 17. فوالا مزيان. دونك هادشي اللي كاين. فيريفيو دابا واش كاين شي ايطاش ما كملاتش، واش كاينه شي ايطاش تيكزيكوتات من بعد ديدلاين. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين؟ لا. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين؟ لا. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين؟ لا. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين ديالها؟ لا. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين؟ لا. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين؟ لا. واش هادي تيكزيكوتات من بعد ديدلاين؟ لا. واش شاك ايطاش واش تيكزيكوتات على حسب لا كاباسيتي ديالها ولا لا؟ هذه لا كاباسيتي ديالها هي 3. واش تيكزيكوتات 3 ديالها؟ هي 3 ديالها من 2 حتى ل 5. هذه واش 2 هي، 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 واش 2 هي. دونك الي ديال الكرونوغرام كنفيريفيو وكنقولوا الي ديال هاد الالغوريثم ديال بريوريتي ديناميك. هاد لي زيطاش دابا راه سون اوردونونسابل. دونك هادشي اللي كاين في هاد الفيديو الاخوان. كنتمنى ان الشرح فادكم واستفدتوا ولو بقليل ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق، وما تنساوش ديما لايكات الفيديوهات ديالنا ودعمونا ان شاء الله. دونك نلقاو فيديو جديد ان شاء الله مع لو ديرنيير اكزيرسيس ان شاء الله. لو ديرنيير اكزيرسيس في هادشي اللي كيتعلق بلي زوردونونسمون. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله.